مرحبا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل يكون بخير. حبيت اشارككم هذا الفيديو. عندي اشياء ناقصة اريد اخذهن وحبيت اشوفكم اياها بفيديو. عندي هاي السلة، هسه راح امليها مشتريات. اول شي عندي هذا ال splash من جورجينا، splash جسم وشعر. بناتي يجنن يجنن، شقد ما اجيب كمية من عنده تخلص حتى قبل ما انشره. هذا هنا اول قطعة اخذها، وهنا هاي ثاني قطعة، الواقي الشمس من لاروش. يجنن يجنن وخفيف على البشرة ومناسب لجميع انواع البشرة. انا بشرتي شوية مختلطة فهذا كلش مناسب الها. هنا المخدر الكوري بناتها، مو بس مال شيرة وشمع، شوف حتى مال تاتو، مال وجهي، مال جسم، يجنن. هذا حتى بالمراكز يستخدمونه للفيلر. انا استخدمه للشمع وشيرة وهالسوالف. يجنن هذا وكلش كلش راق وزين وتخديره مو طبيعي. انا راح اخذ هذا قطعة ال tint. ها بنات tint كوري، ثابت يجنن، ثابت ثباتية مو طبيعية وبهواي الوان. الشفرات، ها شفرات ضوئية، Dermaplane. بنات هاي مو بس ضوء هيجي، ضوء بس فقط تضوية تضوين البشرة عمود تشوفون الشعر، لا بنات هذه أشعة Dermaplane تقشير يجنن بنات هذه، وبيها هواي شفرات جوا داخلها، وعملية الشفرة الوحدة تكفيك 10 مرات 15 مرة تسوين بيها وجهك وحواجبك، مو بس مو مال الجسم اقصد، بس وجهي وحواجب. يجنن هاي، حتى الشعر يأخر النمو وتشتغل على البطارية. جاها الكتالوج مالتها تعليمي، وشو بنات الشفرات ايش قد. هذا مكان البطارية، البطارية هنا، وشفراتها حتى هواية تظل عندك مدة كلش طويلة. وهاي الأصليات، هاي الفرش من أحسن الفرش اللي استخدمها، تجنن أموت عليهن، ذني من ريل تكنيك. هذا بنات الأصليات، شوفوا المحفورات وشعرهن طبيعي وظل عندك مدة كلش طويلة. هاي هذني مال المكياج متكامل تاخذين، بس مو مال حواجب، لا، مال eye shadow، blusher، هذني السوالف كاملات. الفرشة مال حواجب بنات، شوفي ايش قد حلوة تجنن، هسه ما واضحة بالتصوير، شوفوها عدل، شوفوا شلونها بنات، ترسم الحاجب تسوي لك سيف، هذه اموت عليها. العطر يجنن، البنات اللي يحبن العطور الهادئة، العطور اللي تحسسك بالأنوثة، يجنن بنات، العطر مو طبيعي، هم شكل وهم ريحة، ويعني هاي حتى يكفيك مدة كلش طويلة، يخبل هذا بنات، عطر فرنسي. مزيل تعرق من جورجينا يجنن، حتى بنسبة تبييض، شوف بنات بنسبة تبييض كلش حلو، حتى يظل أكثر من 48 ساعة. هذا مقشر من The Ordinary بنات، هذا تقشير للمناطق، للمناطق الحساسة، الركاب، للوجه، للفروة الراس، يجنن هذا. هو بنات مستخدماته وعرفنا هذا التقشير مو toner، بس toner هيك، لا هذا تقشير. شوف بنات هيك يجيكم ويا هاي مالت الأنبولة هذه، يخبل يخبل هذا. أنا قد أستخدمه صار لي يمكن 3 سنوات أستخدم من عده وأبد ما عرفته، يخبل. هو بنات عندنا ترى منتجات يقدرون تدخلون على المتجر مالتنا وتشوفون، وعندي انستغرام وعندي تيك توك هم تقدرون تشوفون بيها الغراض. غسول الفم، هم غسول الفم، هم معطر مال الفم، وبيه تبييض الأسنان، يجنن بنات. إذا تحبون هيك فقرة، فيديوهات كتبولي على مود أسوي لكم فقرة، كل فترة أسوي لكم فقرة وأخذكم جولة بالمتجر. هنا أنا آخر شي عندي هاي الحمرة الكورية الفيكتورية بنات، شوفوا بس شكلها تخلوها هيك، خشوفكم هاي، شوفوا بنات، بس تخلوها هيك، تحطوها ويا مكياجكم كاف، شوفوا على شكل كيك، التفاصيل بنات، شوفوا الجمال، تخبل تجنن. لا تنسون لايك والاشتراك والتعليق حلو لتشجيعي.